انا اذا بجيب اولاد، واكيد ما رح اجيب اولاد، بخاف. مع انه قبل مرة قلتي لي بتحبي تكوني. اذا عملوا فنانين بقتلهم، بفوت على الحبس، بقتلهم بقتلهم بقتلهم. ليه ليه؟ ممنوع يفوتوا على الفن. ليش؟ ممنوع. انا لو ما طلعت قوية وسلاحي ربي وسلاحي ملايكتي وسلاحي، بس مش وحدك قوية باميلا، في كثير قوية وفي كثير ضاينوا وحاربوا وعملوا ووصلوا. ليك بس هيدا ال domaine انا وقتها بتذكر اني فت عليه، ما فت لاعمل هول او لاحكي هول او اعمل هيك. نسوني my dream اذا بدك. هلا انا عم برجع اتذكر my dream او صوتي. حلمي وصوتي. بمقابلات سابقه كنت تقولي بتحبي تكوني ام. انا ام اصلا، يعني اللي كثير قريب علي هو بيعرف، ما رح ما في افسر. ما بقى تحبي؟ بعشق، بعبد يكون عندي اولاد. وقلت لك انا كانوا 5، مسمية 4 وتركي خامس. اسم حرام الرجال بيطلع له اسم كمان، يعني كله على المرأة. لا بس بخاف بشي.